نسمعوا اليوم انشغالات تاع النسويه، الانشغالات النسوية تاع العمال تاعنا. السيدة هي صاحبه المبادره، نشكروك. Et vous allez donner ودرت باللي voilà. والله رانا هنايا وان شاء الله. Oui, bien sûr, bien sûr.